السلام عليكم أعزائي الطلبة، نتلاقاو اليوم في فيديو جديد اللي هو نعالجو فيه فكرة كيف نوازن باستعمال H3O+. يعني هذا السؤال يلقاو فيه التلاميذ بزاف صعوبة، وقتاش نوازن بال H plus وقتاش نوازن بال H3O+. عزيزي التلميذ، ما تحير ما والو، وإنما هناك حاجات إذا شفتهم في التمرين أعرف بلي حتوازن بال H3O+، اذا ما شفتهمش في التمرين اعرف بلي توازن بال H plus. الحاجه الاولى يعني اللي تلاقى بها، وش يقول لك؟ اذا كان ال H3O+ في احدى ثنائيتي التفاعل، حاب يقول سواء تصيبوا عباره عن مرجع في ثنائيه ولا تصيبوا مؤكسد في ثنائيه اخرى. اذا لقيتو في ثنائيه ما اعرف بلي حتوازن بال H3O+. حاب يقول هذا ال H3O+ اما متفاعل اما ناتج، صح. الخطوة الثانية، إذا كان موجود في معادلة التفاعل. في بعض التمارينات المعادلة حنا نمدوها لكم، كي نعطيك المعادلة ولقيت H3O+، أعرف بلي أنت لازم توازن كيما وازن الأستاذ، لازم توازن بال H3O+. الحاجة الثالثة اللي ما ذكرتهاش، هو يقول لك اكتب معادلة التفاعل بالموازنة باستعمال ال H3O+. مريقلة. اذا لقيت واحده من هذوما ثلاثه وازن به، اذا ما لقيتهمش روح سهلها على روحك ووازن بال H plus. جبت لكم مثال، عندنا Cr 2 و7 2 ناقص راح يولينا Cr 3 زائد. انا واش نقول لكم؟ كي تبدا تكتب المعادله وراح توازن H3O+، انت ما توازنش بال H3O+، روح وازن كيما درنا الحصه اللي فاتت، وازنها عادي كل الخطوات حتى الشحنه، وروح وازنها كيما الخطوه الثالثه، كي شغل راك تخدم بال H plus، ما تتقلقش. هيا نبداو. الخطوه الاولى واش يقول لنا؟ وازنوا جميع الذرات عدا ال O وال H. جميع الذرات شكون؟ Cr. Cr شحال عندنا في المتفاعلات؟ زوج. في النواتج شحال عندنا؟ وحده. تسمى التلميذ واش يروح؟ يروح هذه يضربها في زوج، مريقله. الخطوة الثانية واش نوازنو؟ نوازنو ال O بإضافة شحال؟ H2O. الطرف الأول شحال فيه ال O؟ 7، والطرف الثاني ما فيهش كاع ال O، تسمى نروح نضيف 7 H2O. جيد. كي وازنت بإضافة ال H2O، واش ضفت؟ عنصر جديد اللي هو ال H. روح وازنو بإضافة ال H plus، شحال ضفت؟ 14. donc هنا شحال تروح تضيف؟ 14 H plus. جيد. ماشي تقول لي استاذه هو قالنا بال H3O+ وانت كتوازني بال H. دير واش راني نقول لك، دوك نديرو H3O plus، c'est bon. نروحو الخطوه الرابعه، نوزنو الشحنه. هنا شحال عنده؟ ناقص 2. هنا شحال عنده؟ زائد 14. تسمى شحنه المتفاعلات شحال؟ زائد 12، صحيتو. النواتج 3 زائد، هنا شحال؟ زوج. تسمى شحنة تاع النواتج شحال؟ زائد 6. الكترونات انت كتلميذ وين تروح تضيفها؟ العدد الكبير ولا العدد الصغير؟ قلت لكم دائما بلي الالكترون هو وشنو؟ هو عدد سالب، تسمى نروح نضيفه للعدد الكبير باش يصغر ويولي يساوي للعدد الصغير. تسمى هنا شحال لازم نضيف؟ 6 الكترونات. دوكا هو واش حاب؟ انا وزنت له بال H plus، بصح هو واش راهو حاب؟ H3O+ عادي، صح. دوك نديرو ال H3O+ اللي راهو يحوس عليها. كيفاش دير؟ تروح تنحي H plus وتكتبها H3O+. انا عميه نحي ال H plus اللي كتبتها وكتبها H3O+. واش تزيد دير؟ شفت الطرف هذا اللي فيه H3O+، شحال فيه؟ 14. روح ضيف للطرف اللي ما فيهش H3O+، واش تضيف له؟ 14 H2O. جيد. ومن بعد احسب، عندي هنا 14، هنا عندي 7، شحال يولوا لي H2O؟ 21. 21 H2O، c'est bon. المعادله تاعك راهي موازنه ومريقله وكلش. اذا تلفت لك اي نتاكدوا، هنا Cr 2، هنا Cr 2، صح. هنا شحال عندنا O؟ 7. شحال هنا؟ 14. 7 و 14. شحال عندنا في المتفاعلات؟ عندنا 21 O. هيا نتاكدوا في النواتج. Cr ما فيهاش ال O. هنا شحال عندي؟ 21. 21 مضروبه في واحد شحال يولوا؟ 21 O، صحيح. هنا دوكا نروحو لل H. شحال عندي ال H هنا؟ 3. 3 كي نضربها في 14 شحال تعطينا؟ 42. في المتفاعلات عندي 42 H. في النواتج هنا ما كاش ال H. هنا شحال عندي؟ 21. 21 مضروبة في الزوج شحال تولي؟ 42 H. جيد، نروحو للشحنة. هذه 2 ناقص مع 14 شحال تولي؟ زائد 12. مع 6 شحال تولي؟ زائد 6. والنواتج شحال راهي؟ زائد 6. تسمى المعادلة تاعك راهي موازنة. عاود لي تلميذ، كي يقول لك وازن بال H3O+، التلميذ واش يروح يدير؟ يروح يدير الخطوات كاع كيما راهي، وال H plus يروح يوازنها بال H plus، يعني الهيدروجين يوازنو بال H plus. كي يكمل الموازنه تاع ال O وال H والعناصر والشحنه، واش تروح دير؟ روح نحي هذيك ال H plus تاعك، نحيها ودير في بلاصتها H3O+. ومن بعد H3O+ واش فيها؟ فيها ال O. احكم واش ضفت O هنا، واش ضفت H3O+؟ 14. روح ضيفها ما للطرف الثاني. ومن بعد اذا كان الطرف الثاني déjà فيه جزيئات H2O، اجمعهم مع الجزيئات اللي ضفتها وروح توازن، تلقى المعادله تاعك موازنه. هذه درناها للتاكد فقط. نتمنى تكونوا استفدتوا من la vidéo تاع اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخرى ومعلومات جديده ان شاء الله.